السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنديرو معكم واحد براوليز بطريقة جديده، ما كيجيش ناشف. غادي نبداو، بسم الله. عندنا واحد سبعة البيضات كاملين، عندنا ربعه سنيده، غنديرهم يتخدموا مزيان. عندنا هنا واحد 420 غرام ديال الزبدة غندوبوها، غادي نزيدوها على ال chocolat noir. عندنا واحد 420 هنا ديال ال chocolat noir، فيها 55 ديال الكاكاو. من بعد ما دابت هاد الزبدة غادي نديروها على هاد الشوكولاط هنا. نخليوه يذوب. هنا عندنا 140 غرام ديال اللوز مطحونه مزيان غبرة. عندنا واحد 70 غرام ديال force وجوج خمارات. دابا غادي نخلطوا النواشف. بعد ما درنا ال force على غربلنا ال force ودرناه على اللوز وجوج خمارات، ها هما غادي نخلطوهم مزيان. عندنا هنا 180 ديال 180 غرام ديال الكركاع صحيحه، هي غادي نديروها. هما هاد السبعة البيضات شو طلعوا مزيان، تنخليهم حتى كيطلعوا مزيان. غادي نضيفوا عليهم الطحين واللوز، ها هما مخلطين جوج خمارات. غندير عليهم 180 غرام ديال اللوز صحيح، الكركاع عفوا، الكركاع صحيح. نحركو غير بشوية. في الاخير غادي نزيدو هاد الشوكولاط noir اللي ذوبناه مع الزبدة. هو من بعد ما خلطناه دابا غادي نديروه يطيب على 180 درجه. غادي نصاغبو واحد الكاناج باش غادي يطيب، غادي نديروه. دابا ندخلوها على 180 درجه ونخليوها طيب، نتلاقاو من بعد ما طيب. كون دابا واحد الكاناج، عندنا 300 غرام هنا ديال la crème fraîche، عندنا واحد 240 غرام ديال ال chocolat noir، جوج معالق ديال الزبدة، عندنا واحد 36 ديال الكليكوز، غنديرهم يغلاو هما و la crème fraîche. هو تنبقاو نحركوه مزيان حتى كتذوب ديك الزبدة، يذوب الشكلاط. دابا نخليوه يبرد واحد شوية. هيا من بعد ما طابت نقسموها على جوج. دابا نديرو له ال ganache، داك ال ganache اللي وجدنا. كنوليو نديرو لها ال ganache عاوتاني ملي كنقلبوها. دابا ندخلوها لل congélateur تشد راسها شويه. هي بعد ما شدت راسها، داك شويه اللي بقى لنا ال ganache سخناه، جريناه شويه باش غنديروه glaçage. دابا بعد ما شدات راسها شويه غادي نديرو لها بهذا المشط هذا هكا. دابا غادي نقادوها مزيان، نحيدو لها الشنيبات. هانتوما من بعد ما جبدناه من الفريغو قطعناه، شوفوا كيجي بالصحه والراحه، راه كيجي رائع. جربوه، هذا راه تجربه جديده.